وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مين قال إن الزوجة اللي هي بتتجوز لمدة شهور أو لمدة سنة، إنها لما بيحصل مشكلة بينها وبين جوزها، إنها لما ترجع بيت أهلها الزوج ما بيصرفش عليها، ولما بتخلف طفل صغير كمان الزوج ما بيصرفش عليها. هل القانون هنا يقدر، أو هو فعلا قادر إن هو يحمي الزوجة دي وإنه يجيب لها حقها من الزوج اللي رافض إن هو يصرف على زوجته في خلال الفترة اللي هي رجعت فيها بيت أهلها، نظرا للمشاكل اللي حصلت. الزوج بيرفض إن هو يحل المشكلة، وبيرفض إن هو كمان إن هو يعني يصرف على الزوجة ويصرف على الطفل اللي هو جه جديد في عالم هو ملوش ذنب فيه، غير إن هو يمكن اتولد في جو أب لا مش متحمل المسؤولية. طبعا أسئلة كتير بتدور في ك مع في كتير مع كتير من الناس. كتير من الناس بتسأل، هو الزوجة لمّا ترجع بيت أهلها هو الزوج ما لوش حق إنه يصرف عليها؟ حتى لو كانت المشكلة جاية من الزوج أو الزوجة، هو ده مش فرض على الزوج إن هو يصرف؟ طب وهو مش حق إن هو يصرف على ابنه اللي جه؟ الحقوق دي كلها فين؟ القانون مكلف بيها أو مكلف بيها إن هو يديها للزوجة ويرجعها للزوج؟ طبعًا إحنا معانا النهارده الأستاذة آية معتمد، الحقوقية والمحامية بالاستئناف العالي ومجلس الدولة. سألناها السؤال ده. طبعًا هي هترُد على السؤال بناءً على معايير القانون اللي هي هتقولها. معاكم بقى الأستاذة آية وهي هتحكي بنفسها إزاي الزوجة تقدر تاخد حقها من الزوج اللي هو رافض الصرف على زوجته وعلى ابنه. أسيبكم بقى هي تواصل معاكم. سؤال كده عايزين حضرتك تجاوبي لنا عليه، او مشكله احنا شفناها وقريناها، ويمكن في بيوت كتير للاسف يعني الشديد في الحاله دي او في الموضوع ده. في حاله بقى عندنا اللي هي موجوده، ان هي في زوجه متزوجه مثلا من حوالي سنه، وحصلت مشكله بينها وبين زوجها يعني رجعت لبيت اهلها تاني وقعدت وهي كانت حامل. تمام. فهي بعد فترة الولادة بحوالي مثلا أسبوعين 3، هو طبعا الفترة دي كلها جوزها ما كانش بيسأل عليها نهائي خالص، ولا بمصاريف ولا بأي حاجة. حتى فترة بعد الولادة نفس الكلام برضك، ما فيش سؤال عليها، لا بالسؤال ولا إن هو يشوف أخبار الولادة إيه، أو إن هو يصرف عليها، أو إن هو يعني يشوف المتطلبات اللي هي المفروض إن هي عليها. الزوجة هنا بتسأل سؤال، بتقول انا حاولت كذا مره ان احنا يعني ان انا ابعت له حد، والناس توسطوا وكلموه قالوا له والكلام ده كله، ولكن للاسف برضك هو ما فيش اجابه من عنده خالص، يعني ولا بيروح ولا بيسال. هي بتقول دلوقتي حاجه، انا بعد ما لجأت للحلول اللي هي نقول عليها العائليه، ان هي تفوت حد يكلمه وحد والكلام ده، وحد يتدخل ويصلح بينهم، اللي هي الصلح العرفي اللي احنا بنقول عليه. تمام، الصلح العرفي. بعد الموضوع ده كله للاسف ما بقاش. فهي بتقول انا ينفع ان انا اعرف اخد حقي وحق ابني اللي هو جه واللي ما شافوش واللي مش عايز يصرف عليه بالقانون؟ وهل حقها يجي لها دون مثلا ما يكون في طلاق او يكون في اي حاجه؟ لا، انما مثلا ممكن يكونوا يرجعوا لبعض في يوم من الايام. طب هي تعمل ايه دلوقتي؟ خلينا نقول بس ان الحق القانوني لا ينفصل عن الحق الشرعي، فطالما ليها حق شرعي فاذا القانون يحمي حقها الشرعي. فهي ليها حق النفقة على الزوج طوال وجودها على ذمته، يعني ما زالت الزوجية قائمة، فهي ليها حق نفقة الزوجية. هي الزوجة ليها نفقة الزوجية. إن كان ولادة وطفل بقى جه جديد، فهي ليها النفقة، مصاريف الوضع، وليها كمان نفقة الطفل نفسه. ما هو الطفل ده ليه نفقة، ما هو ليه مصاريف وليه حياة لازم الأب هو اللي يكون ملتزم بيها. ومن منطلق ذلك القانون بيكفل لها هذا. هل يشترط السؤال اللي حضرتك بتقوليه، هل يشترط ان يكون في طلاق ولا الزوجية قائمة؟ لا، النفقات ملزمة على الرجل سواء الزوجية قائمة او بعد الطلاق، ده بالنسبة لأولاده. اما بالنسبة للزوجة فهو ملزم بنفقاتها حتى تاريخ الطلاق.
تمام. حتى بعد ما بتطلق كمان ليها متعة وعدة بعض الشهور، بتقدر ليها بعض الشهور بعد الطلاق، فهي حقها مكفول وموجود. احنا بس في الأول يعني بنحاول ان احنا نعمل حاجة صلح، لأن دخول المحكمة أكيد بيبقى يعني بيكبر النزاع شوية، تمام. لكن مش بيبقى مستحيل الرجوع. كتير ناس طلبت بحقوقها عن طريق المحكمة وحصل صلح أثناء سير الدعاوى وتصالحوا ورجعوا لبعض. يعني مش حاجة هتقطع خالص الصلة أو المودة، لكن زي ما أنا فهمت من حضرتك إن السبل الودية لم تأتي بجديد. تمام. وده غريب، يعني الشخصية دي هنا كده غريبة. إذا كان الود والعرف ما ألزمهوش، إذا كان مجيء طفل جديد يعني يتمنى أي أب نعمة جديدة ما هزتهوش، فأي مين تاني هيقدر يلزمه إلا القضاء؟ تمام. يعني هي هتروح هترفع، هتوكل محامي وترفع عليه. ليها حق النفقة الزوجية، هي كزوجة ليها حق النفقة الزوجية، ليها حق نفقة الطفل، مأكل وملبس ومشرب وكسوة وفرش وغطا، وعلاج كمان لا قدر الله لو تعب وخد علاج او حاجه، ليها كمان ترفع بالعلاج، ليها ترفع بمصاريف الولاده اذا كانت تكبلت مبلغ كبير او تدينت بيه لحد او حاجه، حقها طبعا ان هي ترفع بيه وهو عليه ان هو يسدد دوت. طب تمام. هو طبعا معروف ان القضايا اللي من النوع ده مثلا بتاخد وقت شويه، يعني عبال ما ترفع قضيه وعبال ما تاخد حكم وعبال بتاخد وقت. هل لما بتيجي تصرف بقى بتصرف باثر رجعي على كل اللي فات، ولا بتصرف عن فتره معينه، ولا القانون الزم مثلا بنفقه مثلا بمبلغ معين او بحاجه معينه؟ طيب خلينا نقول بس سلسله النفقات ازاي بيتعامل معاها في أروقة المحاكم، عشان تبقى كل امرأة متجهة للمحكمة تبقى عارفة السيستم شغال ازاي. اولا احنا قبل ما نرفع الدعوة في حاجة اسمها تسوية اللي هي حل النزاع ودي، بس عن طريق ناس رسمية جوه المحكمة، أخصائيين اجتماعيين ونفسيين. فبنقدم حاجة اسمها تسوية. قدمنا مثلا التسوية بتاريخ 11 مثلا، فحضرتك بتقدمي التسوية بتقعدي 15 يوم، يديكي مهلة 15 يوم يحاول يحل فيهم المشكلة مع الطرف التاني. طيب لم يتمكن من الحل أو الصلح الودي، من حقك بعد 15 يوم ترفعي الدعوة على طول. لما بترفعي الدعوة أكيد بتاخدي جلسة ممكن خلال شهر شهرين حسب الدايرة بقى وحسب المحافظة اللي انت فيها وحسب كثافة القضايا الموجودة في الدايرة بتاعتك، فبتاخدي تحددي الجلسة يعني أقصاها بعد شهرين، يعني مثلا من 15 يوم لشهرين أيا كان بقى كثافة الدايرة عندك. بعد ما تحدد جلسة بيكون فيها إعادة إعلان ثم إعادة إعلان ثم الحكم، ده لو ما جاش الطرف الآخر، فكل ده بياخد بعض الشهور، وإن كان في قرارات إن النفقة ما تتأخرش فبتاخد النفقة. لما تيجي تاخد الحكم بيطلع بإيه؟ بيطلع بالنفقة من يوم ما قدمتي الطلب لمكتب التسوية اللي هو يوم 11. يعني احنا أول جلسة لينا مثلا كانت شهر 11، لكن احنا مقدمين الورق 11 للتسوية، فلما بيطلع الحكم بيطلع من تاريخ التسوية. تمام. يطلع عليها نفقاتها، قعدت بقى بالقضية دي ودخلت فيها استئناف تاني والكلام ده كله، فأخدت مثلا مثلا 6 شهور 9 شهور عقبال ما خلصت الاستئناف والكلام ده وطلع الحكم عشان تنفذ. فأيا كانت المدة بتتحسب لها النفقة من تاريخ التسوية. تمام. في حاجة كمان بنعملها لبعض الحالات اللي بتكون صعبة وفعلا ما عندهاش مصدر رزق، ان احنا بعد ما بناخد اول حكم بنعمل لها حاجة اسمها نفقة مؤقتة، نطلب من القاضي ان يفرض لها نفقة مؤقتة لغاية ما تخلص القضية، وبعد كده تبقى تتحاسب بقى، نخصم ده من ده ونشوف الدنيا فيها ايه. فدي برضو علشان في ناس ما بتقدرش ان هي تعيش اصلا ملهاش مصدر رزق. بس بعد ما بتخلصي بقى النفقة بتيجي بقى تشوفي هو الزوج هل الزوج موظف في شركة، مدرس في مدرسة،
او بيشتغل في اداره معلومه او مؤسسه معلومه، فانت بتروحي تنفذي عليه مباشره. بيخصم قانونا، يخصم من مرتب الزوج مباشرة من مكان عمله ما لا يتعدى 35% من مرتب. هو القانون قال كده، يعني 35% من المرتب. تمام. طيب لو انا كان محكوم لي بحاجة اكتر من 35%، فانتي بتخصمي ال 35% شهري وتجمعي الفرق اللي ناقص، واما بقى بترفعي بيه دعوة او بتروحي بنك ناصر تاخديه. المهم ان انتي يعني زي ما بيقولوا كده فلوسك مش هتروح، انت كده كده هتحصليها، والقانون حميكي لغاية ما تحصليها. ان هو في الاصل ده واجب شرعي، كان المفروض الاب هو اللي يدور عليه. وكل الإجراءات دي بتحصل أو كل المطالبات بالحقوق دي بتحصل، وما بيكونش فيه طبعا لا قضية طلاق ولا قضية خلع ولا أي لا خالص. حاجة خالص تمس مثلا. يعني لا نقول إن احتمال يكون ربنا يعني إن شاء الله يريد الخير إن ممكن في الرجوع يعني تاني. بالظبط. وممكن يعني احنا خلينا بس نقول ان في شخصيات برضو مش عايزين نعمم، لان كل